تخيل إنك تموت في معركة سيوف دموية وتنطعن في قلبك وأهلك يدفنوك وتصحى تاني يوم سليم 100%، ومفيش في جسمك حتى خدش واحد. ده مش سحر ولا كابوس، دي لعنة الخلود. رجالة ونساء عايشين وسطنا من آلاف السنين، ما بيكبروش في السن، ما بيعانوش من أي أمراض، ومش بيموتوا بأي سلاح على وجه الأرض إلا بشرط واحد مرعب محدد، هو قطع الرأس بالسيف. قانون أسطوري خفي بيحكم على مر العصور، لا يمكن أن يبقى إلا واحد فقط. لما خالد بيقطع رأس خالد تاني بتخرج طاقة رعدية مدمرة، بتمتص كل خبرات وقوة الخالد الميت وبتتحول لجسد القاتل. والنهاردة في شوارع نيويورك المظلمة كل الخالدين الباقيين على كوكب الأرض بيتجمعوا عشان يصفوا بعض في المعركة الأخيرة. والبطل بتاعنا محارب اسكتلندي قديم لازم يواجه أشرس وأبشع سفاح في تاريخ البشرية عشان يمنعه من امتلاك القوة المطلقة اللي هتدمر الكوكب. جهز نفسك لملحمة أسطورية. أهلا بيكم، معاكم عاطف نبيل. لو لسه أول مرة تسمعنا اعمل لايك واشتراك في القناة ويلا بينا نسمع الفيلم. بتبدأ قصتنا في قلب مدينة نيويورك في الزمن الحاضر، داخل جراج سيارات مظلم ومهجور تحت الأرض في صالة ماديسون سكوير جاردن. راجل غامض ولابس معطف كلاسيكي اسمه راسل واقف في وسط العربيات، وفجأة بيحس بإحساس غريب وقشعريرة بتسري في العمود الفقري. طاقة كهرومغناطيسية مرعبة بتخليه يعرف إن في خالد تاني موجود في نفس المكان. من بين العربيات بيظهر راجل تاني رافع سيفه وهو بيضحك بشر. الراجل ده هو الخالد إيمان فارزل. بدون أي مقدمات بتبدأ معركة سيوف طاحنة وسريعة على الأسفلت. شرار الحديد بيطير في كل مكان والسيوف بتقطع أجزاء عربيات زي السكينة في الحلاوة. راسل بحركة سريعة وخبرة قرون طويلة بينجح في الالتفاف ورا الراجل التاني وبيضربه بسيف فولاذي قاطع وبيفصل رأسه عن جسده. في اللحظة اللي الراس بتلمس فيها الأرض بتنفجر عاصفة رعدية كهربائية مدمرة داخل الجراج. زجاج مئات السيارات بيتكسر في ثانية واحدة والمصابيح بتنفجر. طاقة فارزل وقوته القديمة بتتحول لصواعق برق بتخترق جسد راسل وبترفعه في الهواء وهو بيصرخ من شدة الألم والنشوة في طقس أسطوري بيعرف بيه الكوينجينج. بعد ما الطاقة بتهدى راسل بيمسك سيف الساموراي النادر وبيخبيه في فتحة تهوية سرية في سقف الجراج وبيهرب قبل ما قوات الشرطة تملى المكان. في مسرح الجريمة بتوصل الشرطة ومحققة الأدلة الجنائية وخبيرة المعادن والسيوف القديمة بريندا وايت. بريندا بتلاقي شظايا معدنية غريبة في موقع القتل وتكتشف إنها بتعود لسيف ياباني قديم ونادر جدا مصنوع بتقنية مستحيل تكون موجودة في سيف حديث. وبتبدأ تتتبع خيوط القضية وتراقب حركة راسل باعتباره تاجر تحف أثرية مشبوه. وبنرجع بالزمن ل 450 سنة لورا، وتحديدا لسنة 1536 في مرتفعات اسكتلندا الساحرة. بنتعرف على بطلنا باسمه الحقيقي كونور ماكلاود، شاب اسكتلندي شجاع في مقتبل شبابه بيستعد مع عشيرته لخوض معركة قبلية طاحنة ضد عشيرة فريزر. في أراضي المعركة وضباب الجبال عشيرة فريزر بتستعين بفارس عملاق ومرعب لابس درع اسود وقناع مخيف اسمه ذا كورجن. الكورجن هو أشرس وأقدم خالد على وجه الأرض، وعنده رغبة وحشية في قتل كونور بالذات بعد ما حس بطاقته الخالدة قبل المعركة بتشتعل والكورجن بيشق طريقه وسط الجنود لحد ما بيوصل لكونور. ورغم شجاعة كونور الكورجن بمهارته الوحشية بيطعن كونور بسيفه العملاق طعنة نافذة في صدره بتخترق قلبه وبيسحبه وهو غارقان في دمه على أرض المعركة. أفراد عشيرة ماكلاود بينقلوا جثة كونور لقريته وهم بيبكوا عليه وبيحطوه على فراش الموت في انتظار دفنه. وفجأة كونور بيفتح عينه وبيتنفس وجروحه بتلتئم في لحظات وكأن شيئا لم يكن. أهل القرية ورجال الدين بيصيبهم الرعب والهلع وبيفتكروا إن كونور عقد صفقة مع الشيطان ورجع للحياة بالسحر الأسود. العشيرة بتطالب بحرقه حي، لكن ابن عمه بيتدخل ويقنعهم بالاكتفاء بطرده ونفيه من الأراضي بتاع العشيرة للأبد. كونور بيخرج وهو مكسور القلب ووحيد في البرية وبيستقر في كوخ معزول
مع فتاة ريفية حسناء اسمها هيزر، وبيتجوزها وبيبدأ يعيش معاها حياة هادية، معتقد إن اللي حصل له كان مجرد معجزة عابرة، لحد ما بيظهر فارس غامض على حصانه هيقلب حياته للأبد. في يوم عاصفة بيوصل لكوخ كونور نبيل إسباني أنيق، ومعاه سيف ياباني أسطوري، هو خوان راميريز، عمره أكتر من 2000 سنة. راميريز بيقعد مع كونور وبيكشف له الحقيقة الكبرى: انت لست انسانا عاديا، انت خالد زيي بالظبط، ولدنا من غير سبب معروف لكن عندنا هدف اسطوري مشترك. راميريز بيشرح له قوانين الخلود، انهم ما بيكبروش في السن ولا يخلفوا اطفال، وان الخالدين لازم يتجمعوا في المستقبل في ارض غريبة لقتال بعضهم، حتى يتبقى خالد واحد فقط ويحصل على الجائزة الكبرى اللي تخليه يحكم الأرض كلها. راميريز بيحذره من الكورجان، لو انتصرت الكورجان وامتلك الجايزة هتدخل البشرية في عصر الظلام ملهاش نهاية. راميريز بيبدأ يدرب كونور بقسوة على فنون المبارزة بالسلاح بالسيوف والتحكم في حواسه الخارقة، لكن في ليلة مظلمة وغادرة بيوصل الكورجان للكوخ للانتقام عشان تبدأ المأساة الكبرى اللي هتولع الدنيا. وبينما كونور وهو في رحلة صيد بعيدة عن الكوخ بتوصل رياح شؤم باردة، بيقتحم الفارس المتوحش ذا كورجن الكوخ في مرتفعات اسكتلندا، وعيونه مليانة غل ورغبة في سفك الدماء. المعلم الأسباني راميريز بيسحب سيفه الساموراي النادر فورا لحماية زوجة كونور هيزر، وبتبدأ معركة سيوف أسطورية عنيفة بين اتنين من أقدم الخالدين في التاريخ. السيوف بتضرب في بعض وتكسر جدران الكوخ الحجرية وبرج القلعة الصغير. راميريز بحركاته السريعة وخبرته آلاف السنين بينجح في جرح رقبة الكورجن، جرح غائر بسيفه، وده اللي بيخلي صوت الكورجن للأبد صوت خشن ومرعب ومبحوح. لكن قوة الكورجن الوحشية وضخامة سيفه بتمكنه من كسر دفاع راميريز، وبضربة قاطعة وبدون أي تردد بيفصل رأس راميريز عن جسده، وبتنفجر صواعق الكوي كينج الكهربائية داخل القلعة، والكورجان بيمتص كل طاقة راميريز وقوته ويسيب المكان رقام ورماد. كونور بيرجع ويلاقي معلمه مذبوح والكوخ متهدم وزوجته هيزر منهارة من الرعب. بيدفن راميريز وياخد سيفه الأسطوري تخليدا لذكراه، ويقرر يكرس حياته للتدريب عشان ينتقم لمعلمه. السنين بتمر وعقود ورا عقود، كونور بيفضل زي ما هو، ما بيتغيرش، شاب وسيم وقوي ما بيكبرش في السن ولا بتظهر عليه أي تجاعيد. في المقابل بيشوف زوجته وحبيبته الوحيدة هيزر بتعجز، شعرها بيشيب وجسمها بيضعف يوم ورا التاني. في مشهد درامي حزين ومؤثر جدا، هيزر بتنام على فراش الموت وهي ست عجوزة عندها 80 سنة وماسكة ايد كونور الشاب بتلفظ أنفاسها الأخيرة في حضنه. كونور بيبكي بمرارة ويدفنها فوق قمة الجبل في اسكتلندا، وبيحرق كوخهم القديم ويغادر موطنه للأبد وهو حاسس باللعنة الحقيقية للخلود، إنك تعيش وتشوف كل اللي بتحبهم بيموتوا ويسيبوك لوحدك في العالم. وبنشوف لقطات سريعة لرحلة كونور عبر التاريخ، بيشارك في الثورة الفرنسية وحروب نابليون، ويدخل مبارزات سيوف تاريخية، وبيحارب في الحرب العالمية التانية كجندي، وبينقذ طفلة صغيرة يتيمة اسمها ريتشل من وسط القصف وبيربيها وبتاخد مكان بنته، ولما بيكبر بتفضل معاه في نيويورك ومديرة أعماله كواحدة من البشر القلائل اللي عارفين سره. بنرجع للزمن الحاضر في مدينة نيويورك. الكورجان بيوصل للمدينة بعد ما حس إن وقت التجمع الأخير جه خلاص، وكل الخالدين الباقيين على الأرض لازم يتصفوا. الكورجان بيتحول لبلطجي متوحش لابس معطف جلدي اسود وحالق شعره زي عصابات البنك مع خياطة مرعبة على رقبته. بينزل شوارع نيويورك ويسوق عربيته بجنون ويدهس الناس ويثير الرعب في كل مكان. في نيويورك محققة الأدلة الجنائية براندا مش قادرة تسيب قضية الجثة المقطوعة الرأس في الجراج، وبتتتبع راسل ناش اللي هو كونور لحد بيته المليان بالتحف والسيوف الأثرية القديمة.
بريندا بتواجه كونور بشظية السيف الساموراي اللي لقتها في مسرحية الجريمة، وبتثبت له إن السيف ده عمره أكتر من 2000 سنة ومستحيل يكون بتاع تاجر عادي. كونور بيحاول ينكر، لكن في لحظة مفاجأة بيسحب سكينة وبيجرح بيها صدره قدام عينيها. براندا بتصرخ برعب، لكنها بتصطدم لما بتشوف الجرح بيلتئم في ثانيتين والجلد بيرجع طبيعي. كونور بيعترف لها بكل حاجة باسمه الحقيقي كونور وسر الخلود والمعركة المصيرية اللي بتقرب. براندا بتبدأ تقع في حبه وتتعاطف مع مأساته ووحدته عبر القرون. في نفس الليلة الكركم بيقتل الخالد التاني الباقي في المدينة في زقاق مظلم ويفصل رأسه ويمتص طاقته عشان يصبح الكورجن أقوى من أي وقت مضى. الكورجن بيعرف بنقطة ضعف كونور الجديدة وبيراقب شقة براندا وبيقتحمها ويخطفها ويسحبها لعربيته وهي بتصرخ، وينطلق بيها لأعلى مبنى إعلاني واستوديو مهجور في نيويورك. الكورجان بيتصل بكونور وبيبتسم بضحكة شيطانية مرعبة ويقول: عندي لوزة قلبك يا ماكلاود، تعال لوحدك ومعاك سيفك في استديو سيلفر كاب عشان ننهي اللي بدأناه من 450 سنة في اسكتلندا. لا يمكن أن يبقى إلا واحد فقط. كونور بيفتح خزنته السرية وبيسحب سيف معلمه راميريز وبينطلق في شوارع نيويورك تحت المطر والبرق، مستعد لمعركة الموت الأخيرة اللي هتحدد مصير كوكب الأرض. وكونر بيوصل لمبنى سيلفر كاب المهجور في قلب نيويورك. ليلة عاصفة والمطر بينزل بسيول مع أصوات رعد وبرق بيشق السماء. كونر بيدخل صالة الاستوديو الضخمة المظلمة بخطوات ثابتة وسيف معلمه راميريز في إيده، وفجأة بيسمع صراخ براندا المقيدة فوق في أعلى المبنى وصوت ضحكات الكورجان الشيطانية المرعبة اللي بتهز الجدران من ورا لوحات الإعلانات. الكورجان بيظهر في وسط الضباب لابس معطفه الجلدي ورافع سيفه العريض التقيل المليان دماء ضحاياه عبر القرون. بيبص الكونر باحتقار وسخرية، وتبدأ أشرس وأعنف مواجهة سيوف في التاريخ. السيوف بتخبط في بعض بعنف رهيب وشرار النار والحديد بيطير على الأرضيات والأسلاك الكهربائية المكشوفة. الكورجان بيهاجم بقوة غاشمة ووحشية زي الدب الهائج، بيكسر الأعمدة الخرسانية بسيفه ويحاول يقسم كونور لنصين. كونور بيعتمد على الرشاقة والسرعة والتكنيك الياباني الأسطوري اللي علمهوله راميريز. بيتفادى الضربات القاتلة ويضرب ضربات سريعة ومحسوبة. المعركة بتنتقل لسطح المبنى المفتوح وسط لوحات إعلانية النيون العملاقة، وتحت المطر الغزير الكورجان بسيفه بيقطع أسلاك الكهرباء واللافتات. الزجاج بيتكسر ويتساقط زي الشلال، ونيران الماس الكهربائي بتولع في السطح. الكورجان بينجح في توجيه ضربة بتطير سيف كونور من إيده ويزنقه على حافة السطح ويمسك رقبته عشان يخنقه ويفصل راسه. الكورجان بيصرخ في وشه. في النهاية لا يمكن أن يبقى إلا الكورجان. براندا بتتدخل في اللحظات الحرجة وتمسك ماسورة حديد وتضرب الكورجان في ظهره. الضربة بتشتت انتباهه الكورجان لثانية واحدة، وده الوقت الكافي اللي كونور محتاجه. كونور بيتدحرج على الأرض بسرعة خاطفة وبيسحب سيفه من على الأرض وبيقفز في الهواء بكل غضب وانتقام. 450 سنة وبضربة سيف دائرية زي البرق، سيف كونور بيمر على رقبة الكورجن ويفصل رأسه تماما. رأس الكورجن بتسقط على الأرض وتتدحرج وسط مياه المطر، وجسده الضخم بينهار في مكانه. بمجرد موت الكورجن بيتحقق النبوءة الأسطورية، مفيش غير خالد واحد بس على الكوكب كله، وبتنفجر أعظم وأضخم عاصفة ويكينج في التاريخ. آلاف الصواعق الرعدية بتهبط من السماء على سطح المبنى. الزجاج في دائرة أميال بينفجر، والمبنى بيتحول لكتلة من النور والبرق الأزرق. أرواح وطاقات وتجارب ومعارف مئات الخالدين عبر آلاف السنين بتتحول لتنانين ضوئية وأطياف رعدية بتخترق جسد كونور ماكلاود بالكامل. كونور بيترفع في الهواء وهو بيصرخ من فرط
تدفق القوى الخارقة والحكمة الكونية اللي بتسري في دمه. كونور بينزل على الأرض بهدوء وبيكتشف طبيعة الجايزة الكبرى. أصبح إنسان فاني من جديد، ويقدر يكبر في السن ويعيش حياة طبيعية ويخلف أطفال ويكون عائلة بدون خوف من لعنة الخلود. اكتسب قوة روحية خارقة على سماع وقراءة أفكار ومشاعر البشر في كل أنحاء العالم، عشان يستخدم حكمته وقوته الجديدة في نشر السلام ومنع الحروب وقيادة البشرية نحو مستقبل أفضل. المشهد الأخير بينقلنا لمرتفعات اسكتلندا الخضراء الساحرة. كونور بيرجع لموطنه الأصلي وهو ماسك إيد حبيبته براندا، وواقفين فوق قمة الجبل قدام قبر زوجته القديمة هيزر. كونور بيبص للسما ويبتسم وهو بيسمع في روحه صوت معلمه القديم راميريز بيهمس له في الرياح بفخر: أحسنت يا ماكلاود، لقد انتصرت. وبكده يكون انتهى الفيلم، واتمنى منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وقولوا لنا رأيكم في التعليقات، وصلوا على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، وأشوفكم الفيلم الجاي بإذن الله. السلام عليكم.